Produit دوغونديت عليه زوين ديال كيطول الشعر ومازال ما جانيش. دومونديت عليه داك النهار، السيمانة اللي فاتت، لا السيمانة اللي وراها، دومونديت عليه من الانترنت وباقي ما جانيش. كيهضروا عليه الناس زوين واستعملوه شي د البنات كنعرفهم صحاباتي وعطاهم ال résultat. المهم انا كنت ضد écran ديال الشمس، وصاحبتي سميه، اش غنقول لك يا سميه، حشومه عليك، قالت لي non خصك تستعملي écran ديال الشمس. فاليوم اول مرة غنستعمل écran ديال الشمس في حياتي. يلا شوفوا شحال درت، اول مرة غنستعمل ودرت بزاف. Alors ويلي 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 درت بزاف، لا ما يمكنش. ريحته فنه، لا عيقت، او لا بزاف درت، لا بلاتي نماسيه مزيان زوين.